ما سكتنا خوف يا سود القلوب، بس الحياة شي ما تربينا عليها، نقدر نلجم الردي لين يتوب ويعرف قاعه والقمة ومن فيها. اللي يبي يزعل بلا ذنب بقريح، ماني ورا طرد المقفين هايم، الهرج واضح ما يبي زود توضيح، حتى ولو بيلومني فيه لايم، أسكت حشيمة للوجيه المفاليح، ولا ترى ماني من الهرج صايم، واللي يدور من وراي أي تصريح لا يستحل ظهورنا بالشتايم، ما فيه داعي يرفع الصوت ويصيح، تراي ساكن في شمال الغسالة. أنا مسالم ما أحب العداوات، العمر فاني والليالي قصيرة، ترى السكوت أحيان مثل الإجابات، الصمت نعمة له معاني كثيرة، ما هو ضروري تعيش عندك علاقات، العزلة أحيانا علاقة كبيرة. تنبوا عن دربنا كل ما جينا، تنبوا عن دربنا كل ما جينا، تدري الرسل مناعر طماعة، ما لحنا نتعب اللي يمارينا، ما لحنا نتعب اللي يمارينا، ضحج الميدان وتقوم القيامة، نكسر الأخصام ونطوع صعبها، وعلم اللي شبنا المواقف تعطي الغافل وعي، والشدايد تكشف أشباه الرجال، من درب حالي ولا وقف معي، ما تشرف فيه حتى باتصال. يا رب لا تجعل لنا موقف حرج عند الخسيس اللي براسه نعاجة، ويا رب لا تخلي من الليل هم عج، بالطيف وجيه غشاها بتهاجة، الوجه يضحك والقفة ما بهم فج، طيب على أساس ولا به عواجة، مثل النجوم وخل مطال من الهرج، كلن يضوح لأن شامة سراجة، وأنا بخير وراس دوم اللي هم برج يوم القشر والشر ثور عجاجة. ضع ثقتك في من يستطيع أن يرى فيك أربعة أشياء: حزنك خلف ابتسامتك، حسن النية خلف فعلك، القوة عند بكائك،
والمنطق خلف صمتك. لا تصمت عن قول الحق مهما كان مرا، فعندما تضع لجاما في فمك سيضعون سرجا على ظهرك. لا تخاف من الأشخاص الذين يكرهونك، بل خاف من الأشخاص الذين يتظاهرون ويدعون محبتك. صمتك وقت فوزك ثقة، وصمتك وقت غضبك قوة، وصمتك وقت عملك إبداع، وصمتك وقت سخريتهم ترفعك، وصمتك وقت نصيحة الناس لك أدب، وصمتك وقت حزنك يعني شكواك لله وحده. الوقت يقول اتبعني وانسى كل شيء، المال يقول اربحني وانسى كل شيء، المستقبل يقول صارع من أجلي،